ما بتفزع. Not scary. احترق راسه بالتليفون ما بتفزع. Challenges في 5 stages يا شباب، ولازم نمرق ال 5 stages. Okay. يلا فزعوني، اعملوا أيوه. Don't scare me. بس احنا ما بنقبل شيء عيب، عيب فيديو بده يروح من دم ممنوع. مثل هذا دم. شو يعني؟ نطلع السلم؟ أنا بقدر فزع الكل، مع شي صغيرة بقدر فزع الكل بعيني. Alright. These guys are playing on some tubes. Don't ask me why. What's that? I just left. What? What is that thing? Whoa, what the heck? Dude, I don't... What? What is that? I'm not seeing it. Oh my god. Oh my god. Is it still there? Uh-oh. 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 Go! No! Run! Run! شو هذا؟ Level 3. أنا level 3 ما level 1 و level 2 ما بفزع. بدي يفزعني. شو؟ شو رح يفزعني؟ ما في live أصلا. درن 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 درن. Dude, look through the night vision. Look on the screen. What is that? Hello? شو هذا؟ Oops. Hey, who is that? سر. This tripped me out, dude. Oh my god. Oh my god. Oh my god, what is that? What is that? يلا. رح اعمل pause يا شباب، فهتلاقي لكم شيء. إذا قولوا لي كيف ما حيفضى التليفون، بدكم تشوفوا مع power bank. Power bank. Oops، عم يتشقلب التليفون من سبب ال power bank. فهذا ال power bank بايظة، ايه لأمي مش لإلي، عم بستخدمه مع شارجة أمي. ف هذا التليفون أمي، ما بدي فرجي وجهها، بس هذا التليفون أمي. لما بدورة بتشوفوا وجه أمي، لأنه هي ال wallpaper وجه ماما. فنكفي. Okay. Oh my god! طب خلاص اطلع ننطر. إذا حوراء هيك قاعدة رح نكفي. God. Oh, okay, just one, just one. What the hell was that? Jaffe, if you want to go back up fast, just run. Okay, just get in, get in. هون إذا بتكبسي هاي بتشيلها، إذا بترجع تكبسيها ما في هذا شو اسمه ال face cam بيرجع بيرجع. رح ناخذ. اخذ لنا picture. Okay خلينا انا. Okay اخذت عنها صور. ما بتهزر. Level 4 بعد ما فزعت ولا مرة، بعد 3 lives انا. ما انت lives. لأن انا ما بفزع. هي شايفيتها. انا كمان. شايفين اشياء احنا انا هيدي لا. هيك. انا لا ما شايفيتها ابدا. شو هذا الشيء؟ اسد. ها؟ شو؟ شو بعرفها. انا لا. اقول لك شو هيدي؟ شو؟ انه هي كتير انا بروبليك لاقول القصة. Okay شكلها هيدي بتخوف لانه داني حطها. انا بلاقي اشياء بتفزع. What the heck؟ ما بتفزع. هيدا حاسسها بتفزعني شوي. على فكرة بتضحك ما بتفزع. ايه لو كان try not to laugh كنا ضحكنا كلنا. استني شوي بتفزع. شو هي؟ Okay انت كفي معنا الباب عشان ما بدي حدا يبين. يلا رجعت تغري. بدي جرب اطلع. شو هذا بده يفزعنا بالدودة؟ غريب، الواحد بيفزع من دودة. ما شايفيتها هي. نقستيني يا حوراء. قلت له بدي نقزك لما رحت تسكر الباب. بس هي ما بتعد، لانه اذا بنفزع بعد ما بتنعاد، ما بيروح lives. ايه بس على الفيديو يعني. ايه. لأنه ما بفهم عربي كتير فأنا بترجم له. لا هيدي مش عربي، انجليزي. بعرف بعرف، بس انه اذا في فرجيكم انجليزية مكتوبة. بعرف لانه عم قلكم انه داني ما بيفهم عربي كتير، انا بترجم له. شو هذا الشيء؟ حدا قاعد بقلبه. ضفادع يمكن. لك شو انا قاعدين عبيو اليومين. القلب. Okay اذا شفتوا الفيديو اللي قبل يمكن بتليفون ما نزلناش فيديو. شو هيك؟ بس ان شاء الله يا رب ما يطلع شيء دم بدي اقول لكم او شيء. احضروا الفيديو الجاي بدنا نعمل انا وداني، انا محضرت له اكلات كتير طيبين. Okay هو لازم يحضر لي كمان اكلات او لا انا بحضر، بس انا بحضر له اشتريهم، هو بالتالي يحضر اشتريهم اكلات طيبين، بس بالتالي هو لازم يحضرهم، يغطي عيونه بياكلهم ولازم يحضرهم. لا ما حابب، لا ما في، الا اذا بتخسر لازم تعملي هيك. الا اذا الاكلات الطيبين بس انه تغمض عيونك وتاكلهم وتعرف شو هن. لا لا بدي اقول لا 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 بقفل الفيديو. لا لا راحت راحت. اجوا الاولاد، اجوا الاولاد، زعبنا الاولاد احنا بيخربلوا، خربوا الفيديو. فهات لنا. We hope you've enjoyed this video, and there are a lot more. الاولاد لا لا طلع والله خلص الفيديو. هات لنفرجيك. We hope you've enjoyed this video, and there are a lot more. هلا رح يطلع شيء. انا رح سيحها لتحت. هي شايفيتها اول وحدة. يلا كان ما رسمنا ننزلها لانه عارفين هذا انه يعني شفتها لما عملنا pause ونزلت الولاد لبرا. خلص حط هيدا هيدا. لا ليش؟ لك لا من شيء بفزع. فيا شباب رح اعمل يلا هينا طفي الضوء ونسكر كل شيء. فهات رح نعمل هيك. فيا شباب كل شيء عتمة بدنا انه البداية. ما في داعي نحمل التليفون. قرب. ايه نحط ال power bank ايه بس بدي يكون لاوي. يلا sorry يا شباب انه هيك ما بأثر هيك عادي، بس زبط قعدتك. هيك يعني في حسيتنا اصلا. يلا هات لنحضر. قربي ورا راسي. انا بحب قرب. انا بعرف طريقة. انا انتبه التليفون. التليفونين يوقع. sorry انه هيك عم نشتغل علي يا شباب. أوه. okay ما بحبها هاي. هذا كتير بكرهها. بسم الله الرحمن الرحيم. okay شباب ما حاعمل فوق، بس راح افرجيكم بالصورة شو عمل الاولاد. طلع الاولاد. okay حتى sorry انا لا بس لازم نعمل بال. فالشباب ورقصا ما عادش بدها، بس هات بلش. طول حطيناه بمحل تاني، لا نفس المحل بس هون ممكن يزبط. دقيقة بعد pause sorry. okay هذه بكرهها كتير بكرهها. okay guys انا رح احط فيلم رعب على تليفوني انا واحضر، لانه داني ما بده يحط فيلم على. انا هلا عم بصور فيديو. لك لك الاولاد عم يفتحوا الشباك. سكر الشباك. صار انه عم تصير هذه المشكلة، بس هات لي scary facts. حوراء مريم عم تعيط لك. عند اندونيسيا في بنت ماتت. انا عم بحضر فيلم. انا هلا اصلا مش طويل هيدا عم بحضر تشاكي. تشاكي ما بيفوز يعني. يلا هات لنا نعمله skip لهون. level 4. شو level 4 هون؟ كنا هادي غنية بالقلب reverse. كنا هي عم تحكي بال reverse ولا هي حوراء سامعة؟ أنا ما عم أسمع كتير شباب. Gifts يلا level 5. أنا ما بحبها والله. جربوا فزعوني هلا، جربوا. شو هيك؟